لا تنسى الإعجاب والاشتراك ليصلك كل جديد من القصص القرآنية والنبوية المؤثرة. خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف يدعو أهلها إلى الإسلام، فأغروا به السفهاء، فرموه بالحجارة حتى أدموا قدميه الشريفتين. فجلس في ظل شجرة يدعو ربه قائلا: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي، وقلة حيلتي، وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين، وأنت رب. إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني، أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن يحل علي غضبك، أو ينزل بي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. فنزل عليه جبريل عليه السلام، وقال: يا محمد، إن الله أرسل إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت في أهل الطائف. فقال صلى الله عليه وسلم برحمة تدهش الملائكة: بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبده وحده، لا يشرك به شيئا.